الآن حرق مقر حزب النجباء على طريق المستشفى العسكري. على الفطرة مو منظمة يعني. وذاك الدخان المتصاعد حرق لحزب الفضيلة. كما تشاهدون هاي من امام البقر مال بدر، وما نسمع بس صوت سبالت يتفجرن. هاي الشباب، هاي المتظاهرين، هاي الابطال، هذول ابطال، ابطال هذول.